السلام عليكم برديكس، معكم في هذا الفيديو راح نهضروا على الراي في الجزائر. في هذا الفيديو راح نريبونديو على deux questions: علاش وصل الراي لهذا ال niveau، وعلاش ولاو ما يديرولوش كليب. And you know we don't give a fuck, 'cause that's your birthday. نبدا ب la question الاولى: علاش وصل الراي لهذا ال niveau؟ درت des recherches في الانترنت، Google.com، Google.dz، Google.fr، لقيت انا indice très important اللي هو يغنيو على الحلوة هذه، يقصدوا بها la drogue. وانا كاستاذ، بما ان الحلوة، donc les chanteurs de raï ولاو قبل ما يغنيو يضربوا وحده extra. Mais كان جا هذا الفن، انا تاني نقدر نصطم ندير لكم بودكاست، mais تكون شوية. Deuxième question: علاش ولاو ما يديروش les clips للراي؟ بكري كان يزهيونا بالكليب تاع الراي. OK، je préfère sans clip، بس c'est normal يديروا لنا des clips كيما هادو، parce que بكري ما كاش les moyens. Par contre رانا في 2015 وعندنا des grands moyens باش نديروا des clips professionnels. Mais كاين problème صغير هو اللي ما خليناش نديروا كليب للراي. Déjà الراي و les paroles تاع دروك ما يتفاهموش، imaginez يزيدوا يديروا le clip. ويوحده البيانة ايه في ريح لقانا، وحده الجرانة ايه فرح فيانا، حتى بوسيا عيقة تحدي ويهدر خدمي ويهدر خدمي. Mais quand même خير من والو، non؟ OK. Go, go, go. سلام. في هذا الفيديو الى عجبتكم بارطاجيوها. نورسيكم ال défi هو تباطيو ال record de j'aime اللي درتوه المرة اللي فاتت، اللي هو هذا. بدات تزير راه. Allez ciao. بين شنات. Arrête la drogue. شوف.